شنو نعملوا لو جعت؟ السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة عمر تي في. اليوم نشوفوا الجمهور المغربي اللي مشى كوت ديفوار، مشى وخلق الحدث، عملوا واحد العمل خيري، نشوفوها مع بعض. يلا. اليوم احنا في واحد السوق ديال البقر هنا في الكوت ديفوار، وغنشريو بقرة وغنفرقوها على دار الايتام في الكوت ديفوار. بدينا كنفتشوا على البقرة اللي غادي نديو وغادي نوصلوا لهاد الاطفال المتخلى عنهم. زيد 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 زيد. الاطفال المتخلى عنهم، يعني الدار الخيرية. من بعد بحث مزيان. اول واش طارا معك. حسب بقرة عافين تما. شوف افريقيا الناس تما فقراء بزاف. الكسابه ديال الكوت ديفوار. لقينا البقرة اللي خصنا وتفاهمنا مع الكساب، دبرنا على الجزاره اللي غادي يذبحوا لنا البقرة ديالنا. ها في البلاصة المعلم سلم عليه، زرب عليه، طيحوها تمتم، شاف البقرة. البقرة ذبحوها ودابا غادي تسلخ. ولكن تبارك الله سمينه. سفوه. سمينه. بما ان الايفواريين كيستهلكوا الروز بزاف، قررنا نديوه حتى هو. ومن بعد مع مزيان ولا لا؟ مزيان، برافو ليلهم. هذا عمل مشرف، فهمت؟ عمرنا الطوموبيل باللحم وبالروز. دابا غادي نمشيو للجمعية ديال اليتامى وغادي نوزعوا عليهم هادشي. برافو ليك. خدا لينا هادشي بزاف ديال الوقت. ودابا ان شاء الله غادي هاني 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 يا اخي. بعد جوج سوايع ديال الطريق وصلنا مع هاد الجمعية اللي الاسم ديالها فاتح فونداسيون باش نزوروا الاطفال المتخلى عنهم. حطينا لهم هنا داكشي اللي كتب الله ودخلنا عند هاد الاطفال باش نفرحوا معاهم ونخلقوا معاهم الاجواء شوية. Yeah, I know you're trying, but for you I get down low. And my hips make you cry when I'm moving around. هذه رسالة مغاربة باش يخليو البصمة ديالهم في كوت ديفوار، اكتبوها. شوف باش يخليو البصمة ديالهم في الكوت ديفوار. مزيانه، برافو الجمهور المغربي، برافو لهاد الدراري هادو. شنو نعملوا لو جعت؟ راه كوت ديفوارين عندهم بنية تحتية مكرفسة شوية، باقي الأرض حمراء عندهم، دولة فقيرة بزاف. المغاربة عملوا الخير في كوت ديفوارين، ما برافو ليهم والله الا برافو ليهم. في الكوت ديفوار باش نشطحهم على الشعبي. تختم. شوف في كوت ديفوار كيشويو بانن، كيشويو صح. الناس شعبيين تما بزاف. كيبغي يقلدوه هو، فهمتي؟ عندهم هانية كوافر في الزنقة، عندهم هانية. شو تعدى الشعر ديالها في الزنقة هاني. شوفها تعدى لها سعرها في السوق هاني. بوليس كيحماه حيت هذا الجمهور، فهمتي؟ ضروري خصك تحماه. خلقنا نشاط وسعادة، هذا هو الهدف أصلا. الديبلاسمون هو هذا الهدف ديالو أصلا، ملاني مثل يطلع ينشط، فهمتي؟ جيت الأجامي أخطر حي. فيديو واحد، برافو الدراري.